انا برك حبيت نوصل رساله: خافوا ربي، خافوا ربي، خافوا ربي في الزواولة. من الاخر، خافوا ربي في اليتيم اللي راه يجي يقرا. راه بالك انا نعرف ذراري سنة اولى ثانوي، سنة زوجه ثانوي، اقسم بالله يبيع في الصواشي في الاسواق، ويبيع في الصواشي ويبيع في الكاوكاو، قراطس كاوكاو تاي، باه نهار السبت العشية يروح يقرا عند الاستاذ في الرياضيات. وتعاملوا كما هو كما واحد باباه لاباس عليهم، خلص له عامين من وجاي. اللي ينجحوا سعد. فبالتالي انا واش قلت لهم؟ خافوا ربي فيهم. راه يجيك بهذيك، ينحى على روحه هذاك الاب. هذو هم اللي ينجحوا. ينحى على روحه، سامحيني يا مفيده، ينحى على روحه هذاك الاب باه يقري وليده. انا نعرف رجاله يا ياسين، اقسم بالله يخدم couvreur. couvreur هذا يطلع في ال septième étage ولا huitième étage، يطاشي في السلوكه باش يبني بنيه كبيره. اقسم بالله فيستا كامله، الشيء صيف وشتاء يفوتها فيستا كاملة على جال باش يقري ولده، على جال باش ينجح الطفل. ومن بعد انت ما عندكش مستوى. للاسف بعض الاساتذه، لا اقول، كاين اساتذة كل احترام وتقدير، وتروح انت تاكلها له في الباطل وتشوفها باللي مطارق شوية. هذاك الراجل راه قعد شهر وهو يجبد فيها باه يقري بها وليده. خافوا ربي في الذراري اللي راهم يقراو عندكم، خافوا ربي في الامانة نتاع التعليم، خافوا ربي قدوه. هذه الامانة راه لو عرضت على الجبال لابين ان يحملنها، وحملتها انت اللي راك تاجر بها. هذه اللي حبيت نقولها، وربي تولى العيوب ان شاء الله.